يعني شنو هنايا؟ débit هو داكشي اللي déjà عندنا حنا في السلعه، ياك؟ و entrée هو داكشي اللي زدنا ليه. شحال زدنا ليه؟ مثلا انا عندي مثلا السلعة déjà عندي 5 ستيلو، انا كنبيعها ستيلوات، عندي في السلعة ديالي عندي 10 ستيلوات، ياك؟ هذا هو stock débit. مشيت شريت ثاني واحد خمسة اخرين، هذا هما les entrées، ياك؟ خصني نجيب l'entrée ونزيدهم لداكشي اللي déjà كان عندي، عاد كنقص منهم sortie، داكشي اللي باقي، صافي، باش يعطيني شحال stock final، يعني شحال باقي عندي في stock، شحال دخلت تاع السلعه، شحال كان عندي وشحال دخلت، نقص منه داكشي اللي باقي هو ال sortie. donc هادشي اللي كيديرو هما. donc نتوما ما ديروش على هادشي كامل. donc اللي كيهمنا دابا هو الحساب، من بعد راه غتفهموا شنو. donc هنا شنو غندير انايا؟ غندير égal اشنو؟ débit. ها هو في هاد ال produit 1 عندي فيه واحد، ياك؟ عندي فيه واحد. القاعدة اش كتقول؟ débit، ها هو راني اختاريت ال débit، اختاريت منه واحد، entrée زائد 4 في هاد ال produit un ناقص sortie اللي تبعو فيه 3، صافي. هذه القاعدة اللي درت entrée. غنعاود هاد ال produit un نيت في اتولي جوج، اشنو غندير؟ غنجي ندير تساوي، شحال كان عندي في اتولي جوج؟ produit un كان عندي فيه 9، شحال زدت ليه ثاني في اتولي جوج؟ 89، كندير زائد، شحال نقصت منه؟ شحال بعد؟ ناقص صفر، ما تنقص والو، غندير ناقص، ندير نضغط على صفر، entrée، صافي. donc هذه هي الطريقة اللي غديرو. وفاش ديروا غير الاولى، تحسبوا غير produit un بوحدو، غتجروا غيعطيكم les produits الاخرين automatiquement، واخا هما les tableaux كيبقاو مفرقين وغتبقى تعذبوا غير مع الاولى بوحدها، من بعد راه غيجيك داكشي ساهل. donc انا نحاول نكملهم انا هنايا. donc غندير ها هي قاعدة شتي. l'entrée بحال كيما درتي الاول ديري الثاني، كلشي زائد، كلشي هادي زائد زائد زائد. فينا بلاصة atelier l'entrée اش produit، اش produit واش هنا في ال total لتحت هنا، حيت ال total انا جمعت كلشي هادو، جمعتهم هنا، هاد ال total كلشي جمعتهم. يعني شوفي اش القيم بحال بحال، ما بدلتي شي حاجة. شوفي ما عرفتش، حيت الحساب هو ما عرفتش يغلط في الحساب. فعلا انا درت غير 3، حسبت غير جوج، ما حسبتش، درت هاد جوج نسيتهم ما حسبتوش. هو خصني ندير زائد، ندير لا عندي ما نسيت شاد حساب. وهادي كيفاش نغلط انايا؟ normalement خصها تكون هي هادي، حيت نسيت وحده ما حسبتهاش. نفس الحاجة بالنسبة لا الاخرى هي هادي. اتولي 3 غندير تساوي وغنختار ليه حتى هو débit، داكشي اللي déjà عندي، زائد شحال دخلت اتولي 3. normalement atelier 3، atelier 3 نجيب ليه هنا اتولي 3 هو هذا، زائد اتولي 3 ناقص 8، ندير entrée، صافي. فاش كنحسب انا هادو كنسيليكسيونيهم، تبع معايا في هاد المرحلة هادي، فاش كنحسب انا هادو كاملين بحال هكا راه نقدر نسيليكسيونيهم كلشي بحال هكا. نقدر ندير واحد الطريقة، نجي لهاد الاولى نكليكي ونجر هادي، ياك، وغيعطيني، ونجي لهادي تاهي نكليكي ونجر غيعطيني، ونجي لهادي تاهي نكليكي ونجر غيعطيني، ياك. وممكن ندير الطريقة الاخرى، نكليكي نجر بحال هكا، نسيليكسيونيهم كلهم هادو بحال هكا، صافي، نكليكي نجر هنايا وغتحسب ليا، صافي. نتوما اختاروا الطرق اللي ساهلين لكم. من بعد غتجمعوا stock fin période، انا غندير égal 2 plus هاد 98 اللي عندي هنايا، وهادي هنا كنديرو زائد بحال كيما درتو في الاولين، صافي. نحسب غير الاولى، نكليكي نجر حتى لهنايا. donc غيعطيني شحال باقي عندي دابا في stock. produit A باقي عندي فيه 104، produit الاخر B فيه عندي بقى غادي. donc كيعطيني stock ديالي، كنتبع stock ديالي شحال عندي فيه تاع stock. نفترضوا انني عندي ارقام هنايا، nombre 1. مثلا، وهنايا nombre deux. عندي ارقام هنا كتار، ياك؟ عندي مثلا هنا 12، 17، 18، 19، 20، 19، ارقام وصافي. OK، الى عندنا ارقام كتار بحال كيما شفتو نتوما، غندير المجموع ديالهم، ياك؟ غندير هنا ال total، نحطهم هنايا. كاين حاجة سميتها somme automatique، يعني بلا ما نبقى ندير égal، حيت دابا الا كان عندي كثير صعيب نبقى ندير هادي زائد هادي ثاني زائد هادي زائد هادي، يعني خصني شي طريقه ثانية اسهل من هذيك الاولى، صافي. donc كل ما غاديين وكيصعبوا علينا القضيه، كنحاولوا نقلبوا على شي solution اخرى. الطريقة السهلة هي انني نسيليكسيوني هادو كلهم، بحال كنضغط الوسط تاعها وكنسيليكسيوني كلشي وكنمشي l'accueil، كنبقى ديما في accueil. الا كنت هنا لا، الا غنجي هنايا ونقلب على هذا الرمز هذا هو، صافي. غتلقاو عندكم، غتكليكي عليه وغتختاروا ال somme، غنختارها automatiquement يعطيني مجموع هنايا. شفتوا؟ ها هو عطاني مجموعهم لي، غير هو ما غاديش يكتب لي ديك العملية تاع زائد، غيكتب لي ال somme شي حاجه، صافي. من الى نفس الطريقة بشكل افقي، الا عندي شي حاجة افقيا راه كنجي للاخر كنسيليكسيونيهم بشكل افقي وكيحسب ليا، كنضغط عليها كتحسب ليا. donc غتحاولوا نتوما تقلبوا فين تخدموا بها تما، راه عندكم تما في l'exercice غتخدموا بها. بالنسبة les trimestres غتحسبوها بهذيك الطريقه. بالنسبة لل trimestre هادي هنايا، هادي وهادي وهادي غتحسب، ماشي ديروا ديك الطريقة اللي شفنا دابا، غديروا هاد الاخرى هادي somme automatique، هادي زائد هادي زائد هادي هنا، هادي زائد هادي حتى هي نفس الحاجة. donc déjà عندكم طابلو تما.